اتفرجنا على المجوهرات، تعال اقول لكم قصة الممر اللي بيربط بين الجناح الشرقي والجناح الغربي. هتلاحظوا فيه حاجة مهمة، هتلاحظوا فيه لوحات من الزجاج المعشق بعدد معين. اللوحات دي بتحكي قصة، لو ابتديناها من هنا قصة الأميرة وهي بتتعرف على الأمير، دي أولى محاولات التعرف. هنبتدي هنا لكن هي مطفية علشان مش ورا شيش، مفيش إضاءة وراها. هيبدأوا يحبوا بعض. هو هنا بيبوس إيديها بس مش عارف واضحة ولا لأ. هنا بيفرحوا وبيلعبوا مع بعض. هنا بيقابلها في حفلة والنادل بيقدم لهم المشروب. المهم ان القصة بتكمل لحد ما ابوهم او ابوها بيقفش الاميرة، وبعدها بتنتهي بالجواز. اعتقد هنا راح يتقدم لها، هنا راح يتقدم لها، راح يتقدم لابو الاميرة، وهنا القصة بتنتهي بالجواز. التصميمات اللي في القصر ما كانتش معمولة عبثا، مش مجرد طابلوهات زجاجية من الزجاج المعشق وخلاص. دي قصة كاملة متكاملة من أول الباب، وتبتدي معاك في الممر اللي بربط بين الجناحين الشرقي والغربي، وتنتهي معاك هنا بالجواز يا صديقي. وطبعا ما ننساش الشركة المصنعة اللي صنعت العمل الفني ده سنة 1923.